شلون الصحة؟ ان شاء الله زينين. مثل ما تشوفون شباب، جايكم بعالم جديد، هو عالم ماينكرافت. مثل ما تلاحظون شباب، صار ميت من الجوع شباب. كل اخذت فكرة عليه بسيطة. وين كنت انا؟ يلا اخذت شوية فكرة صغيرونة عليه، ففتحت صندوق. هذا شنو هذا الصندوق؟ اي شباب، فاخذت فكرة عليه. مثل ما تلاحظون يعني تلقون هواية من هذني يعني، وهالسوالف. ما ادري اطول الفيديو، بس حبيت شيون يعني اراويكم اياه للفيديو وشي حلو. بس شباب، عندي اكل، خلاكم جوعان. مثل ما شفتوني اول هيجي 20 دقيقة، 20 ثانية، 20 دقيقة، 20 ثانية او 15 ثانية ظليت هيجي، بس هيجي بلا صوت. تحداني محمود وقال لي: تحداك اذا بداية الفيديو 20 دقيقة، 20 ثانية تسكت. فسويت هذا. شنو هذا هنا؟ ها، درع. هذا خليه هنا، ناخذ هذا. والله شباب شي حلو، بس يعني اخذت فكرة عليه شباب، اخذت فكرة من محمود، لان محمود لاعبها وعلمني، وقلت له وقال شو بس هذني. والله شي حلو شباب، مثل ما تلاحظون. بس اذا اروح ابدل السرة مثلا، باعوه هيجي وشيونه ويختفي، يصير مثل الفيلم. شي حلو شباب، سويت لكم اياه. بس خلينا نروح لهنا. دورنا، قال لنا اكو صناديق واكو الغازة. بدي يقول الغازة، قلت له تقول لي هلا الغازة. بس يعني طانش كم لغز، يعني فكرة على لغز واحد بس، وهو اعتقد القوس. وين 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 وين؟ قال دور هنا، اعتقد اكو، قال صناديق. هو شنو هاي؟ صندوق. اي بقى شباب، هذا اللغز، هذا هو. بس راوي، بس قبل ما راوي وين الصناديق، فقلت له بدأت راوي الصناديق، فحبيت انا ادور هذا اللغز، يعني شلون السهم. شي حلو، نحطه هنا، وهذا اكل، الحمد لله شكرا. بس شباب، هذا ال diamond، هذا سيف يبين، هذا خليه هنا. هذا pickaxe والله بين، اي لانه باللابتوب انا العبها وهيك يصير. هذا ال torch لازم نخليه هنا، ال torch نحط، يعني ايش يصير ما يصير. الدنيا ظلمة والله، ماكو globe. عشان خل اخذ لي خشباية، خلنا خشباية نسوينا crafting table، نحطه هنا. بلا هو سهم، وراها سيف، وراها pickaxe اعتقد. ايه بالضبط. وايد قد حلو يعني شباب، منظميها. ناخذ ويانا crafting table، اخذنا يعني crafting table. خلينا نطب. هذا الشيء خلصناه. ما اعتقد بعد اكو صناديق، ما اعتقد. لو حتى موجود يعني ما عندي وقت اللي يبقى هنا واقف. هذا البيت لازم ابنيه، فاني ما اعوفه لانه ما اريد، يعني شو اقول لكم شباب، اطول الفيديو، لانه صورت مرتين وطولت الفيديو، واذا طولت تعرفون ما راح ينجح، ما راح ينشر، ما راح ينشر. فاقل شي 10 دقايق. بس خلنا ناخذ لنا فتش كم globe شباب، لانه ما عنده globe. وينه؟ نكسرها، نرجعها، نسوي هيك هيك. هالخريطة خلينا نشوف شنو هالخريطة، شنو بيها هالخريطة. هي طلعنا العالم، فما نريدها. خلينا نروح نشوف هناك شنو هذا كله، شنو هذا. يعني شباب، بس ماخذ فكرة بسيطة عن هذا. شنو TNT؟ wow، من شفت على هذا شباب، على هذا شفت راح طلع. والله ما تسوي هيك بال server مالت العراق، شو تقولون شباب؟ والله شي حلو. احنا مسوين هذا الشيء ب server العراق، بس ما مسوين هيك منا ومنا. لما نشوف هاي الشيء لا ندوس الدقمة هو يطلع. صندوق، اكل، لحم، زين حلو. ها، شو اسمه هذا؟ ها، عبالي اكو في المفاتيح بي هناك. شنو؟ على السريع، ماكو شي بعد، ما اعتقد اكو شي. خلينا نذب هاي هناك. ماكو شي، لا بعد ماكو. هم نروح، ارجع ارجع. انا ذبيتها صح، بس ما ادري شي. هسه خلينا نطب الاول جوا. هنا مرسوم بونشينات وهنا مرسوم حشيش. والله خلينا نروح على الحشيش فين احسن. خلينا ناخذ، نشوف هنا جزر حلو. نبدله بيش؟ يعني نحطه هنا مؤقتا، عندنا هواي اكل. خلينا نروح هنا، شنو؟ خلينا نروح على البوشنات والصواريخ. هنا البوشنات، شنو الموجود بالبوشنات؟ حلو، شي حلو شباب، يعني هذا الشي يوصلك شي حلو. ناخذ gold، هاي مالت الصواريخ. مكتبة، خلينا نشوف شنو من فوق. صندوق هنا، صندوق، شي حلو. هذا سيف نحطه هنا مؤقتا. هذا هنا خلينا هنا، وهذا وناخذ اياه، هذا وهذا وهذا، يعني ناخذ كل شي احسن من ما ناخذ ولا شي. اوه شو تقولون؟ يعني نحدث السيف مالنا؟ والله انا اقول خلينا نحدث السيف. خلينا نشوف هذا صلاب هسه هيجي، وخلينا نحطه هنا، نحط هذا هنا، ناخذ لنا ام السبعة. ها هي بس على بس ما تحديث احدثه، وها هي. ها شنو هذا؟ والله شي حلو شو ايش ندوس يطلع لنا هذا الشي. والله شي حلو عجبني هواي. زومبي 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 زومبي. بو والله طير الشباب. شنو هذا التحديث مال السيف؟ بس اجي اعرف شنو تحديث هذا السيف. روح طير. شو تحديث السيف؟ knockback اي ما ادري شنو معناه، بس المهم خلينا نشوف انه شنو هذا. هذا مال تكسير خشب السوالف، شي حلو. بس احنا خلص شي بس اذا شويه خلص سريع. معنا emerald مكتوب. هذا شي حلو، خلينا ناخذه. شي يبيع هذا الاثول؟ ما يبيع شي. هذا ما يبيع شي. ها شنو؟ ناخذ بس الجزر. بس تلاحظون شباب دا امشي سريع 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 سريع، لانه يعني ما اطول الفيديو عليكم. خوذه صار عندنا تقريبا full armor، يعني تقريبا صار عندنا هواي اشياء. wow خلنا يقول لازم نصنع مثل هذا. خلنا نصنع لهم هذا ونصنع لهم هذا. جيبوا اثنين. يعني شلون المهمات؟ شي حلو شباب، انا احب هالسوالف. يعني شباب مو احبهن، احبهن. نسوي واحد لاخ، ونسوي من هنا واحد، ونجي هنا اثنين. خلينا نحط لنا واحد هنا، واحد هنا. تم ربح الرجل الآلي. دخل عطيه رجل آلي. سوينا هذا شي حلو شباب. جاي العب survivor راني، يعني شي صدق روعة. خلينا ناخذ بدل ما خلصنا من هذا، خلينا نشوف لنا. والله خلينا ناخذ لنا هسه، ما اطول الفيديو مثل ما قلت لكم. خلينا نروح عسل، وين نروح؟ عشان ناكل. لا لا لا، يصعد فوق. هنا المكتبة. شنو التورش اسوي بيه؟ يا جماعة خلنا ناكل لنا احسن من احد يري. هيا ثولد، روح روح روح. يدموت، لا تطلع صوت عاد مزعج. هي مزعج. تركت زين. ما عندي ايرون، خلينا نسوي لنا درع. هاي ما اريد بعد. خلينا نشوف خلصنا. طاني وردة، يسوي الوردة. هسه خلصنا هذا يا شباب. ها شنو هاي؟ شو تعطيني هنا طاقة او شنو؟ ما اعرف شو تعطيني هنا. ما تعطيني شي ولا خلينا نكسرها. ها لازم احنا نختار. ايش نختار شباب؟ انا اقول نختار سريع احسن. ايش لو سريع احسن؟ فراح اكسر منه كم block مال ال diamond. يعني نقدر نكسرهم زين، انا ما نقدر. خلينا نكسرنا كم بلوكة. ها هي. ها ما اريد. هاي هنا crafting table. نحطها هنا. نصنع لنا اشياء كاملة مال diamond. على مود لا، خلينا نروح لنا هنا بالاول. خلي اروح على الدرع. سوينا هذا وهذا. خلي نلبس هذا، نلبس هذا.